قبل كنت نعرف واحد. واه. ايوا كنا مع بعض، قعدنا واحد العام ونص، كنت نغطي معاه وكاع. ايه اللي يجيب لك الحب الاحمر؟ سليمة، وكان متهلي فيا وكاع ويعرف يعني. قاري قاري بتكالب، نبدل لك لهفة. قاري قاري بتشبت حشمينه بت. كشفينا طلقيني دوك طلقي، صاي بدلت لعبة. تجيب سليمة. واه دوك تجي في غير طلقي طلقيني فك. سليمة ويعرف يواطي غاية لاباس. اه رسول الله، يعني نجيب لك الحب الاحمر راكي براجلك. هو سليمة الجاي نحكي لك الجاي تندري معايا. راكي تضحكي ولا تبكي؟ أنا نضحك. علاه؟ ما عندي. الضحك يضحك، سبحان الله. روحي روحي. المهم كنت نواطي مع سليمة وكاع، وتا خطبني، مبغاش يخطبني، قال لي مانيش واجد وكاع، هو كان خدام. واه. اي المهم جا هذا قلت صاي توبة ربي توبة نصوحة، ايا صاي نتزوج نتريقل. واه. سليمة طيح في راجل عنده حبة cornichon، ما يعرف يدير والو. باغي نروح نطول هنا. سليمة والله. راكي متزوجاته؟ كي ندير له دروك؟ راكي متزوجاته ولا شاه؟ واه راني متزوجة بيه هذا دروك، درنا العرس وتزوجنا. ايوا. ايا تنصب السيد ما يعرف يدير والو مسكين وعنده زوج. علمية علمية. سليمة زوج سنتيم. واه علاش جات غير في 2 سنتيم؟ جاتك في إيه؟ جات في la volonté، جات في المشاركة المساهمة. قلت لي سليمة انا تفكرت القديم، تفكرت الهند القديم. تي قاف قاف Pro Max. لا لا مانيش قاف. والله لا، خيانة زوجية مدام، حتى في الأداء حتى في التخيل خيانة زوجية، ما عندهاش مبرر. وباكي ما تضحكي، ما ناش دايرين بوردين نوهنا تاع الضحك. هيا سد في روحك ها كي تسمعي. والله ايه راني نسمع فيك سليمة. الناس راه تجيبها غير بيدها ويقدروا غرض. انت راجل وعنده تمرة وما عجبكش وتزيدي ديري تدخلي على روحك الزينة. عندك أطفال؟ ما عندي سليمة، ما عندي غير 3 شهور. يا ربي ما يولدش معاك، يا ربي يا ربي عقرها، يا ربي هذه قاف، يا ربي ما تجيبهاش ولا تعوقهم. راه هذه راه تزني، راه تزني، هذه زانية زانية، هاكي زانية كي تجيبي لها الزقوم. سليمة ماشي كي راني معاه مع صاحبي انا صاي تبت كي تبت زعما تزوجت بهذا. قولي العهد. العاهد والله العاهد مانيش خدعته، انا كاع ما خدعتوش. اي جاكي باغي سؤال ما هو؟ هذا هو كيش ندير له دروك انا، هذا كيش ندير له. قولي له، قول له يدير له هكا طن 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 كل يوم صباح يلعب بيه، يدير له هكا طن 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 طن، يتكسل كل صباح 10 مرات يا طوال ان شاء الله.